Donc, bonjour à vous tous. Je me présente. Je suis docteur Ala Hamze. Donc, je suis géophysicien, spécialité en géophysique et tout ce qui est dynamique à l'intérieur de la Terre, tout ce qui est séisme et la tectonique de la plaque. Ce module, comme vous voyez là, est divisé en 4 chapitres. Le chapitre 1, il parle sur l'univers et les systèmes solaires, tout ce qui est l'évolution de l'univers, les galaxies, les étoiles, l'évolution des étoiles, les systèmes solaires, les compositions des systèmes solaires. السولي هي سنتر تبعت السيستم سولار. عند البلانات انا 8 بلانات. لالين هو السيل ساتيليت دي لا تير. وعندي السانكلو دي استرويد وعندي الكوميت. عندي كلك ريفيرونس للشابيتر 1. بالشابيتر 2 on va parler على الليتوسفير. الليتوسفير هي الديفرنسياسيون دي لا تير، طبقات الارض، الكوش تبع التير مطرح ما نحن واقفين هي الليتوسفير لحتى نوصل للويو انترن دي لا تير. les structures internes, théorie تبعت الديريفي دي كونتينون، تكتونيك دي لا بلاك رح نحكي عنها، les frontières entre plaques. في عندي البلاك تبعت الاوسيون، البلاك تبعت الكونتيننتال، الكوليزيون الايلون، الكونفرجنت والديفرجنت. les risques naturels tout ce qui est séisme، les tremblements de terre هي قصدي الغازات الارضيه، les volcans البراكين، السيكل دي روش كي بصير في عندي différents types de roches. عندنا 3 types de roches، عندي روش sédimentaire، عندي روش métamorphique وعندي روش magmatique. وديفورماسيون دي روش بتتعرض لبريسيون، بتتعرض لتمبيراتور، بصير في عندي نوع من الديفورماسيون دي روش رح نشوفهم. واخر بارتي بالشابيتر تبعت الليتوسفير رح نشوف الفورماسيون دي فيول فوسيل، هو كل شيء هيدروكربور من بترول من غاز اتسترا. شابيتر 3 رح نحكي عن الاتموسفير والديناميك اللي له، شو دور الاتموسفير بالنسبه للسيكل دي له وعمليه الفوتوسينثيز. اللي الريون تبع السولي بيمرق بقلب الكوش تبعت الاتموسفير. قلنا 5 كوش مثل ما بتعرفوا، هو التروبوسفير، الستراتوسفير، الميزوسفير، الترموسفير والاكزوسفير. وكل كوش عندها ابيسير وعندها كومبوزيسيون دي غاز بتكون ديفيرونت عن الكوش الثاني. الاوريجين تبعت الاتموسفير عندي ديفيرونت تيب دي اتموسفير، عندي اتموسفير بريمير وعندي اتموسفير سيكوندير وعندي اتموسفير اكتويل اللي نحن عايشين فيه. الكوش تبع الاتموسفير مثل ما قلت لكم هم 5 كوش. الكومبوزيسيون شيميك، البيلون انرجيتيك، tout ce qui est effet de serre, etc. La circulation atmosphérique globale de l'effet de serre اللي بنحكي عنها. اخر شابيتر هو بنحكي عن الهيدروسفير. الهيدروسفير هو الريزرفوار تبعت المي. بنحكي عن الاوسوتيرين، بنحكي عن الاو دي سيرفاس الموجوده مثلا عند الاوسالي وعند الاودوس. الاوسالي توسكي اوسيون مير، والاودوس هو توسكي ريفيير وتوسكي لاك وباسان موجودين على السيرفاس دي لا تير. لي سيكل دي لو كمان، اللي اوسيون كومبوزيسيون كاركترستيك، السيركيلاسيون اوسيون. اذا هون من الكاتر شابيتر اللي نحن رح نشوفهم بهذا الموديول السبليمونتير للايكولوجي ب 1103. دونك 4 شابيتر ليفير لي سيستيم سولار، الليتوسفير، الاتموسفير والديناميك اللي عنده، والهيدروسفير والديناميك اللي عنده. دونك اذا رح بلش باول شابيتر هو الانيفير والسيستيم سولار. اول شيء بهذا الشابيتر رح نشوف الايفولوسيون دي لونيفير، كيف صار في عندي تطور الانيفير. اذا اول شيء الانيفير هو بلش من تيوري اسمها تيوري دي بيج بانج. هذه صارت تقريبا ديبي 15 مليار داني، ومنها بلش الانيفير يعمل عمليه الاكسبانسيون، التوسع. رح نحكي عنها. الجالاكسي، شو هي الجالاكسي، شو هي الاطوال، الكاركترستيك لهم الايفولوسيون. السيستم سولار مثل ما قلت لكم هو مؤلف من السولي ومؤلف من 8 بلانات، وفي بيناتهم عندي السانتور دي استرويد وعندي الكوميت. الكومبوزيسيون، الاوريجين دي سولي، لي بلانات عندي 8 بلانات. لا لين هو السيل ساتيليت للتير. اكيد عندي البلانات الثانيه في عندهم كذا ساتيليت. جوبيتر عنده 63 ساتيليت. لي استرويد لي كوميت. دونك اذا اول شيء شو هو الانيفير؟ الانيفير او بنسميه عاده الكوسموس. اللي بيدرسوا هذا الاختصاص بيسموه الكوسمولوجيست. بيدرسوا مثل مثلا الفيزيسيان او الشيميست او الماتيماتيك. اذا الكوسمولوجيست اللي بيدرسوا الانيفير. Et ce qui contient tout ce qui nous entoure, les galaxies. إذا بقلب الانيفير في عندي les galaxies هي بتحتوي على مليار دي étoiles. les étoiles إذا السولي هي عبارة عن étoiles، les planètes, النيبيلاز، السوبرنوفا، البيتسار، الترو نوار، كازار، البوسيير انترستيلر. إذا عادة أول شيء الجالاكسي. الجالاكسي définition اللي عنده هو un vaste ensemble formé par des milliards d'étoiles et par des gaz et des poussières interstellaires dont la cohésion est maintenue par la gravitation. هي الديفينيسيون تبعت الجالاكسي. الاطوار هي عباره عن شو؟ هي عباره عن كور سيليست بريون، اذا بتعطي ضوء مثل السولي،
constitué d'une énorme masse gazeuse produisant chaleur et énergie. C'est la définition de l'étoile. La planète ما بيعطيني énergie. La planète هو مثل التاع. نجي للنيبيلاز. النيبيلاز هي أو définition de la planète هو corps céleste dépourvu de lumière propre qui gravite autour du soleil. مثل شو؟ أول planète هو ميركور. بيرجع عندي التير وبيرجع عندي مارس وفي فينوس وجوبيتر ساتورن ايرانيس ونبتون. هون البلانات بيعملوا جرافيتاسيون روتاسيون حول السنتر دو سيستم سولار هو لي سوليل. اذا كي جرافيت اوتور دي سوليل هي السنتر دو سيستم سولار. دونك لا تير ايتي دي بلانيت. اذا نجي للنيبيلاز. النيبيلاز هي عباره عن اول فاز من النيسانس تبعت الاطوال او الايفوليسيون تبعت الاطوال، والسوبر نوفا هي بسموها الاخر فاز او المور تبعت الاطوال بسموها الفاز اكسبلوزيف بالاطوال. اذا النيبيلاز هي عباره عن immense corps céleste au contour imprécis et à l'aspect nuageux constitué de gaz et de poussière interstellaire. نيجي للديفينيسيون تبعت السوبر نوفا. هي اطوال كمان مثل النيبيلاز بس هي اخر فاز من الايفوليسيون تبعت الاطوال. اذا السولير مرق بالنيبيلاز واخر فاز للسولير الشمس هي السوبر نوفا، هي عمليه الاكسبلوزيون انفجار الشمس. هي étoile dans la phase explosive de sa vie marquée par une forte augmentation de sa luminosité. بتتغير luminosité، بصير عندي forte augmentation بالluminosité اللي عندها، وبصير في عندي نوع من par une profonde altération. واضح؟ هذه الشمس رح تمر بالسيكل ديفوليسيون رح نشوفها بليتار. نجي للبيلسار. البيلسار هو عباره عن étoile à neutrons en rotation rapide et source de rayonnement électromagnétique intense émis dans la gamme de longueur d'onde radio et caractérisé par une modulation périodique de l'émission. هذه بالنسبة للبيلسار. نجي للترو نوار. الترو نوار هو الثقب الأسود. Donc هو عبارة عن région théorique de l'espace doté d'un champ gravitationnel si fort qu'aucun corps ni aucun rayonnement ne peuvent s'en échapper. يعني حيلا كور بفوت على قلب هذا الترو نوار مستحيل يظهر منه. إذا كل شيء اكسبلوزيون للاطوال بقلب الانيفير ببلشوا يجمعوا بعضهم وببلش يطلعون على الترو نوار. اذا تقريبا عندي 90% من الاشياء الموجوده بالانيفير. اذا عندي 90% دي كونتينيو de l'univers est encore sous forme inconnue بسموها الماتير نوار او بسموها الماتير سومبر اللي عندي. نجي للكازار. الكازار هو عباره عن استر très lumineux semblable à une étoile. إذا بيشبه هو الإطوال dont le spectre d'émission présente un fort décalage vers le rouge. نجي للبوسيير انترستيلر. بعد ما تنفجر هالإطوال بتشكل عندي بوسيير انترستيلر، بصير عندي السيكل مثل ما عندي السيكل تبعت الماء او السيكل دي روش، كمان عندي السيكل ديفوليسيون دي زيتوال. اذا هالاطوال بعد ما يصير في عندي مور بعد ما تنفجر هالسوبر نوفا بيطلع منها بوسيير انترستيلر، بيرجعوا بيكونوا بعضهم من اول وجديد، بصير في عندي نوع من ديكلونشمون لنيسانس نوفيل اطوال بتبلش باول فاز اسمها نيبولاس. اذا البوسيير انترستيلر هي عباره عن ensemble de petits grains de matière dispersés منتشرة dans l'espace entre les étoiles. Donc, parmi ces objets, les étoiles représentent presque toute la matière visible. Donc, la composition تبعت l'univers عندي 4% des matières visibles, 23% des matières sombres, 73% d'énergie sombre, وعندي تقريبا 0.005% دي رادياسيون الكترومagnétique. واهم شيء مثل ما قلت قبل شوي 90% دي كونتينيو دي l'univers et encore sous forme inconnue بنسميهم ابيلي، بنسميهم ماتيير نوار او بنسميهم ماتيير سومبر. هلا بالنسبه للإيتي utilisé en astronomie، نحن عاده الإيتي دي ميزير بنستخدم مات، بنستخدم كيلومتر لا ديستانس اونتر بيي. اما بالإيتي بالاسترونومي بنستخدم إيتي بلي جراند بنسميها الاي ا، هي عباره عن إيتي استرونوميك إيتي utilisé pour mesurer les distances بقلب السيستم سولار. اذا هالفالير تبعت الإيتي استرونوميك هو الديستانس بين التير والسولي هو ابي بري ايجال 150 fois 10 puissance 6 كيلومتر. هذه لازم تحفظوها باركر. اما الاني ليمير هو
correspond à la distance parcourue par la lumière dans le vide pendant une année. إذا هو مش عبارة عن une durée، عبارة عن distance l'année lumière. إذا chaque année lumière ça correspond هي 9.47 fois 10 puissance 12 km. Donc, كيف عملوا la calcul, distance est égale vitesse fois temps. Vitesse, c'est l'unité de la lumière dans le vide, 3 fois 10 puissance 8 mètres par seconde أو 3 fois 10 puissance 5 km par seconde. الطون حسبوا كم عندي seconde بالannée وضربوهم بالفيتاس طلع عندي هذا الديستانس هو عبارة عن الannée lumière ça correspond à 9.47 fois 10 puissance 12 km. إذا l'unité astronomique هي distance بين التير والسوليل، في يحسب كمان distance بين ميركوري والسوليل، بين فينوس والسوليل، بين مارس والسوليل، وفي يحسب الديستانس بين شكل بلانيت. اذا هي الديستانس بين التير والسوليل. كيف حسبوها؟ الضوء الشمسي بياخذ تقريبا وقت عند الفجر، تقريبا بياخذ 8 minutes et 2 secondes ليوصل الريون من السوليل على التير. ضربوا هذه الطون حولوها لسيكوند 8 minutes et 2 secondes، ضربوها بالفيتاس de la lumière dans la ville 10 puissance 5 km par seconde، طلع معهم كل unité astronomique. الديستانس entre بين التير والسوليل هي عباره عن une unité astronomique ça correspond à 150 fois 10 puissance 6 km. هذه ديستانس énorme. اكيد لما نحكي عن اني ليمير بنحكي كمان عن ديستانس اكثر انورم، يعني اي جالاكسي نحن قريبين لها. اذا الانيفير هو عباره عن انسامبل دي جالاكسي، وكل جالاكسي بتحتوي على مليار دي زيتوال. نحن عايشين بجالاكسي اسمها الفوا لاكتي. اذا مجرة ضرب التبانه بتحتوي على مليار دي زيتوال، بتحتوي على سيستم سولار منهم السولي ومنهم 8 بلانات، وبتحتوي على استرويد وبتحتوي على كومات راح نشوفهم في. دونك الايفوليسيون تبعت الانيفير، اذا الايفوليسيون تبعت الانيفير اذا هي عباره عن propriété remarquable des galaxies qui constituent l'univers et les plupart entre elles s'éloignent les unes par rapport aux autres. عشان هيك صار في عندي نوع من التوسع، عمليه الاكسبانسيون تبعت الانيفير. لما عم بصير في عندي مار للاطواء، صار في عندي ديسبرسيون هالبارتيكول عن بعضهم، بلشوا يدفشوا بعضهم البعض، صار في عندي نوع من التوسع للانيفير. اذا على طول كل ما بيطلع بالوقت كل ما الانيفير اللي توجور اونجن، بعكس الانسان كل ما تقدم العمر بيروح نحو المار. اما الانيفير كل ما عم بيطلع بالاج كل ما هو توجور اونجن، عم بيصير في عندي نوع من الاكسبانسيون التوسع اللي عندي. Donc, si nous projetons cette expansion à توسع vers l'arrière, nous constatons qu'il y a commencé il y a 13.7 milliards d'années. هذا اذا بدكم الاج بريسيز، بس الاج المتعارف عليه للانيفير هو 15 مليار داني. اوكي، الاج تبعت السولي هي 5 مليار داني مثل الاج تبعت التير. اذا الاج تبعت الانيفير هو 15 مليار داني، الاج للسولي والاج للتير ابي بريتي ايجال هو 5 مليار داني. دونك السولي بعد لها تقريبا ابروكسيماسيون 5 مليار دانيه تدخل بعمليه السوبر نوفا اللي حكيت عنها قبل شوي، هي عمليه الاكسبلوزيون تبعت الاطوال او السولي اللي نحن عايشين بقلب الفوا لاكتي، الجالاكسي اللي عايشين بقلب. دونك tout ce que nous savons sur l'univers pointe vers l'événement du Big Bang. هي التيوريه تبعت البيج بانج، هي الديكلونشمون تبعت الكومونسمون تبعت الانيفير depuis 15 milliards d'années qui s'est produit alors et durant lesquels l'espace et le temps, la matière et l'énergie ont été créés. هون معطيني مثل شيء عمليه السيناريو تبعت الكومونسمون تبعت البيج بانج. اذا مثل ما حكينا لي سيانتيفيك كروا كي اكسبلوزيون énorme s'est produite صار depuis 15 milliards d'années, connu sous le nom du Big Bang. L'explosion est vraisemblablement le début de l'univers. À son début, l'univers était si chaud, que température très haute, que rien ne pourrait se former. ما كانش يتشكل أو يتجمع مع بعضه البعض. Pas même les minuscules particules de la matière. Donc, les premières secondes après l'explosion, le nouvel univers subit une expansion dans toutes les directions. بلش بpoint à l'explosion بلش يعمل عملية dispersion أو l'expansion dans toutes les directions. D'une taille plus petite qu'un atome à une grande masse chaude plus grande qu'une galaxie. إذا مثل ما حكينا شيء كثير صغير موجود بالunivers أصغر من الأتوم لأشياء كثير كبيره لحتى نوصل للجالاكسي اللي بيحتوي على ensemble مليار des étoiles. Donc, comme l'univers a augmenté le volume, les températures baissent, بلشت تنخفض. 3 minutes après l'explosion, les premières particules de la matière commencent à se former, y compris les protons,
des neutrons et des électrons. Après تقريبا 300 000 d'années, on a 390 000 d'années à peu près, l'univers est en expansion, devient assez froid pour permettre à des particules de matière de se joindre ensemble pour former les premiers atomes. Après un giga-année, un milliard d'années, l'explosion des gaz d'hydrogène commence à former des blocs. Les blocs sont venus ensemble pour former des étoiles et des galaxies. Environ 10 milliards d'années après les théories ou l'explosion du Big Bang, la vie commence à apparaître sur Terre. Aujourd'hui, plus de 15 milliards d'années après le Big Bang, l'univers continue son expansion. يعني بهذه اللحظة الunivers مكفي بعملية شو؟ بعملية الإكسبانسيون توسع الحدي. Donc, هلا الجالاكسي مثل ما حكينا toutes les matières du cosmos est regroupée en galaxies. دونك هالجالاكسي موجودة بقلب الانيفير وبتحتوي على مليار دي كور سيليست. مثل شو الكور سيليست؟ مثل البلانات، الاسترويد، الكومات والغاز. اهم شيء نعرف انه الكربيرون تبعت الايفوليسيون تبعت الايطوال هي الغاز اللي اسمه الهيدروجين. بعدين ببلش الهيدروجين يعمل ريلاسيون هيدروجين مع هيدروجين بيعطيني الغاز اللي اسمه الهيليوم اللي هلا الشمس عم تعمل له عمليه الفابريكاسيون رياكسيون عم بتصير بقلب السولي اليوم هي هيدروجين بلس هيدروجين بتعطيني الهيليوم. هلا بس يخلص الهيدروجين ببلش تعمل رياكسيون سولي مع دوتر اليمون ليجي مثل الليثيوم البور والبريليوم. بس تعمل له عمليه الاحتراق بتبلش تعمل رياكسيون مع الاتوم البلي لورد بسموه السيكل كربون ازوت اكسجين لحتى توصل لاخر اتوم البلي لورد هو السيليسيوم والفير. هون بصير في عندي عمليه الاكسبلوزيون للسولي هي الاطوال بسموها السوبر. Donc des gaz de poussière interstellaire, étoiles, etc. Donc une grande partie des galaxies est invisible مثل ما حكيت بسموها الماتير sombre بشكل تقريبا 90%. Donc les galaxies sont regroupées dans les petits groupes بسموها amas galactique. Par exemple, notre voie lactée نحن اللي عايشين بقلبها مجرة ضرب التباني fait partie d'un amas بسموها groupe local بتحتوي على 30 autres galaxies. Donc هالamas ne sont pas dispersés de façon aléatoire mais se regroupent en structure plus grande بنسميها super amas. واضح؟ donc هلا في عندي 3 تيب دي جالاكسي. عندي الجالاكسي الليبتيك، عندي الجالاكسي سبيرال، وعندي الجالاكسي ريجولي. نحن عايشين بجالاكسي اسمه الجالاكسي سبيرال. donc الجالاكسي الليبتيك بشكل تقريبا 2 tiers من الجالاكسي. elle contient peu d'étoiles jeunes, peu de gaz et des poussières mais beaucoup de vieilles étoiles rouges. رح نحكي بعدين عن الايطوال، شو قصدي بالايطوال روج وشو قصدي بالايطوال جين. Donc, ce système possède peu de rotation. إذا بيحتوي على شوية في عنده روتاسيون بيكون في ما في عنده روتاسيون كتير et ne forme presque plus de nouvelles étoiles. أما الجالاكسي سبيرال هو بيحتوي على un quart des galaxies dans la voie lactée. Elles sont en forme de disque aplati à grande vitesse de rotation. إذا هون عندي grande vitesse de rotation فوق كان في عندي P de rotation. Ces galaxies riches en gaz في بقلبه كتير gaz. Donc les compressions résultant de la rotation de la galaxie provoquant la naissance de nouvelles étoiles. إذا مثل ما شايفين وفي بقلبه vieille étoile rouge. Donc ce sont des énormes systèmes plats en rotation. نحن عايشين بقلب هذا الجالاكسي ونحن عايشين إذا بدكم بالبريفيري على هذا الجنب اللي هون تحت. وهذا هو السنتر تبع كده الجالاكسي سبيرال بيسموه اذا بدكم تو نوار. اذا نحن عايشين بقلب هذا الجالاكسي السبيرال في بقلبه مليار في بقلبه كذا جالاكسي بيحتوي على كثير جالاكسي وكل جالاكسي في بقلبها مليار ديزيتوال وفي بقلبها كومات وفي بقلبها استرويد وفي بقلبها بلانات وكلهم عم بيعملوا نحن مثلا تيار بنعمل روتاسيون حول السولي. اوكي والبلانات بيعمل روتاسيون حول السولي والانسامبل تبع السيستم السولار بيعمل روتاسيون حول شو؟ حول هذا السنتر تبعت الترو نوار تبعت هالجالاكسي سبيرال. نجي للجالاكسي الريجليه. للسمو الريجليه اول شيء بشكل ريبريزونت موان اقل من 1 sur 10 لتوت لي جالاكسي. دونك لير فورم انترسانك اذا شكله الداخلي
n'est pas bien distingué. إذا عشان هيك سموه شو جالاكسي irrégulier، يعني بيكون aléatoire، ما في عنده شكل جيومتريكي bien défini مثل سبيرال ومثل الإليبتيك. Donc هالجالاكسي sont situées plus de grandes galaxies qui les perturbent et modifient leur aspect. إذا هول trois types de galaxies، galaxie elliptique بشكل des tiers de galaxies، galaxie spirale 1 sur 4 والجالاكسي الريجولير بشكل موان دي انديس دي الجالاكسي. نحن عايشين بقلب جالاكسي اسمه الجالاكسي سبيرال. دونك هلا بالفوا لاكتي، دونك الفوا لاكتي اللي نحن عايشين بقلبها مجرة درب التبانة مثل ما حكينا. اذا الديامتر اللي عندها هو عباره عن 130,000 اني ليميار، يعني اذا بدي احسبها كم عندي كديستانس بضربها فوا 9.47 فوا 10 puissance 12 en كيلومتر، بتطلع معي الديامتر تبعت شو؟ تبعت هالفوا لاكتي. اذا الابيسير اللي عندها ماكسيموم هو 10,000 années-lumière c'est une grande galaxie avec au moins بتحتوي على 200 milliards d'étoiles. شوفوا قديش بتحتوي على كم مليار d'étoiles، 200 milliards d'étoiles. هالاطوال se trouve principalement sur les bras de cette galaxie spirale et gravite autour de ce centre لهذا الفوا لاكتي اللي اسمه الجالاكسي اللي عندنا. exemple les systèmes solaires، كده عم بحكي عن النظام الشمسي، موجود sur les bras d'Orion à peu près de 26,000 années-lumière du centre de ces galaxies. إذا بعيد هو 26,000 années-lumière، يعني هي كم كيلومتر مضروبة هذا الفالير 26,000 فوا 9.47 فوا 10 puissance 12 كيلومتر بيطلع معي كديستانس قديش بعيد عن السنتر تبعت الفوا لاكتي. Il se déplace à peu près إذا الفيتاس اللي عنده هو 200 km par seconde. Donc les scientifiques pensent qu'il se trouve un trou noir en ce centre، إذا بيعتقدوا إنه في عندي trou noir بقلب السنتر، والماس تبعت الtrou noir هو عبارة عن 3.7 مليون فوا لا ماس de la Soleil. هيك قديش هو enorme الماس تبعت هالtrou noir تبعت الفوا لاكتي. بس أنا عم بحكي عن جالاكسي اللي إحنا عايشين بقلبه اسمه الفوا لاكتي. هلا بنفوت بالايتوال. اذا الايتوال شو الديفينيسيون للايتوال؟ اذا الايتوال عاده هي عباره عن gigantesque boule de gaz très éloignée de la Terre, elles rayonnent et créent leur propre énergie lumineuse, ce qui fait la différence avec les autres corps célestes, les planètes, les lunes, les astéroïdes, qui ne font que réfléchir la lumière des étoiles qui les éclairent. إذا هذه بشكل عام الديفينيسيون تبعت هالإطوال. هالإطوال sont responsables de la fabrication، فابريكة كل شيء تصنيع والديستريبيسيون des éléments tels que الكربون، الازوت، والاكسجين مثل ما حكيت قبل شوي. السولي بعدها بتعمل عمليه رياكسيون هيدروجين مع هيدروجين بتعطيني هيليوم، بس يخلص الهيدروجين بلش تعمل رياكسيون مع الاليمون انستابل تلك الليثيوم، البريليوم، البار، بس يخلصوا الاليمون ليجي بتبلش تعمل رياكسيون مع الاتوم لورد تلك الكربون، ازوت، اكسجين. بس يخلصوا هو اكيد كل هول كل ما بعد بعمل رياكسيون مع اتوم اكثر، كل ما الفي تبعت الاطوال صار كورت، وكل ما التمبيراتور على الانتريال صارت اوجمونت، وكل ما التمبيراتور على السيرفاس صارت ديميت. هذول رح نشوفهم بيكونوا انفيرس لبعضهم البعض، التمبيراتور على الانتريال والتمبيراتور على الاكسترنال. دونك هذه الايزيتوال، هالانسامبل ديزيتوال كله هالايتوال في عنده ديفيرون تيب دي كولير، في عنده الفير، عنده الروج، عنده البلو، عنده البلانش، الجون، كل وحده عندها اج وعندها رياكسيون بتصير بقلبها. هلا البروبريتي تبعت الايتوال هي لا تمبيراتور. Donc, température de surface de l'étoile est déterminée en trouvant la partie de son spectre ayant le rayonnement le plus intense. La température de surface sont principalement de 3000 à 12000 Kelvin، وبتوصل تقريبا ل 40000 Kelvin. Donc, les étoiles les plus chaudes هن عادة بيكون كلها اللي عنده البلو والبلون. celle avec une température intermédiaire مثل السولي اللي عندنا هي بتكون اورانج وجون، واللي بلو فرواد هن بيكونوا روج. هون عم نحكي عن température على السيرفاس. دونك عندي 7 كلاس بريمير هن الاو بي ا اف جي كا ام، وعندي ال والتي هن هول الست سبيكت اللي عندي اياهم. ال والتي هن سون لي زيتوال لي بلو فرواد. لاحظوا التمبيراتور بتكون موان دو 2500 كلفن. لاحظوا مثلا التيب جي هي السولي، هي لونها جون. لاحظوا التمبيراتور على السيرفاس تبعت السولي هي 5800 كلفن. اذا بروح على الدروات بصير عندي الكولير تقريبا روج، بتكون التمبيراتور على السيرفاس فرواد. واذا بروح على الجوش بتجه نحو البلو مثل ما شفنا هون، والبلون بتكون تمبيراتور على السيرفاس شوت. رح نحكي عنه هون بيتار بشكل ديتيل.
هلا propriété تبعت l'étoile la distance. Donc une méthode indirecte pour trouver les distances des étoiles lointaines البعاد est basée sur la connaissance de أول شيء luminosité اللي عندي إياها وبنحكي عن الماgnitude absolue وبنحكي عن الماgnitude apparente. Luminosité هي exprime la quantité totale d'énergie émise dans l'espace par unité de temps et de puissance. Okay? أما الماgnitude absolue هي d'une étoile qui correspond à la brillance ou اللمعان d'une étoile s'il était placé une distance standard تقريبا هون عندي 32.6 années-lumière L هي light of air هي années-lumière de la Terre. Elle donne une idée de la vraie brillance et y est calculée à partir de la luminosité. أما الماgnitude apparente d'une étoile qui est sa brillance telle que nous la voyons de la Terre. كيف أنا بقدر أشوفها عيني بالعين المجردة؟ Elle dépend de la magnitude absolue وبالنسبة إلى distance. Si nous connaissons à la fois la magnitude apparente la magnitude absolue d'une étoile, nous pouvons calculer sa distance à la Terre. نقدر نحدد المسافة بالنسبة للتير لهذه الإطوال. En calculant à quelle distance elle doit être pour pouvoir nous donner la brillance apparente que nous observons. إذا بشكل عام البروبريتي تبع الإطوال هي اللومينوزيتي الماgnitude absolue والماgnitude apparente وكيف نقدر نحسب المسافة إذا عرفنا الماgnitude absolue والماgnitude apparente بنقدر نحسب حيلا مسافة لأي إطوال بعيدة عن التير. هلا الديامتر اوكي دونك سي كونيسونس لا تمبيراتور دي سيرفاس اللي حكيت عنها قبل شوي لما كنت قلت لكم هون عم بحكي عن تمبيراتور هي اسمها تمبيراتور دي لا سيرفاس مش تمبيراتور على الانتيريور دي لا تير هذه مش سيفيزونت لحتى تعمل رياكسيون ترمونيكليير بقلب الشمس بنحكي عن 10 مليون كلفن لحتى يصير في عندي رياكسيون ترمونيكليير هيدروجين مع هيدروجين بيعطيني هيليوم كمان بدي احكي على 100 مليون كلفن اذا بتعمل رياكسيون مع اتوم لورد بنحكي على اشياء تطلع التمبيراتور كل ما بتعمل رياكسيون من اتوم لورد لاتوم بري لورد اكثر. دونك si nous connaissons la température de surface d'une étoile et sa luminosité, nous pouvons trouver sa taille. Taille a un diamètre et la hajma. Donc la température donnée par sa couleur indique, حسب الكولير إذا كان rouge, إذا كان jaune, إذا كان bleu, indique les rayonnements émis par chaque mètre carré de la surface de l'étoile. Donc la luminosité mesure le rayonnement total de la surface entière de l'étoile. Donc il suffit de diviser le rayonnement total par les rayonnements par mètre carré لحتى pour trouver la surface de l'étoile وبعدين بنحدد الديامتر وبنحدد الفوليوم للإطوال. Donc les diamètres des étoiles varient dans un grand intervalle. Les plus petites étoiles ne mesurent que 10 à 100 à 15 km. Okay? Les plus grandes, comme les géants اسمها الأنتراس dans la constellation de Scorpion ont le diamètre de plus de 500 fois celui du Soleil. لاحظوا هيدا السوليل هيدا اسمه الناني بلانش الوايت دواف اسمه الناني بلانش القزم الابيض. هيدا السوليل لاحظوا الانتراس هي اكبر ب 500 فوا من الديامتر دي السوليل او من الماس دي السوليل. هيدا بالنسبه للديامتر دي الزيتون. Donc là, je parle sur le diagramme HR. إذا هذا الدياجرام HR هو أبريفياسيون لدي سافون اللي اسمه الهيرت سبرينج ريسيل. إذا هذا الدياجرام هو ريلاسيون entre la température مثل ما شايفين التمبيراتير إلى علاقة بالسبيكتر تبعت الإطوال. مثلا هون عندي 6000 كلفن هي التمبيراتور السيرفاس دي سوليل هي كوريسبون السبيكتر تبعت السوليل هي مثل ما حكينا قبل شوي هي السبيكتر دي تي جي ما شفنا هون. اوكي كل وحده من هون عندها تمبيراتور على السيرفاس دي زيتوال كنا هي سبيكتر دي زيتوال اوردينير او كانت جيونت روج او سوبر جيونت روج او بتكون ناني بلانش حسب التمبيراتور على السيرفاس. هلا هون ما بحكي عن التمبيراتور على الانتيريور.
إذا هذا ريلاسيون تمبيراتور ماgnitude absolue إذا هو عبارة عن ماgnitude absolue كرواسون مثل ما شايفين هون تمبيراتور دي كرواسون عندي 20000 كلفن عندي 3000 كلفن. إذا هذا montré dans les diagrammes de Hertz Sprint Russell, la position d'une étoile sur le diagramme HR est liée à ses propriétés physiques. La plupart des étoiles, تقريبا 90% من الإطوال appartient à la séquence principale. SP هي السيكونس principale. إذا السوليد نحن الإطوال هي اللي بتعطينا الشلل والإنرجي بتعمل فوتوسينثيز والكلوروفيل هي appartient à la séquence principale. البارتي الموجودة فوق هي جيانت والسوبر جيانت مثل ما شايفين هي بتطلع لفوق. هون بس يصير الاطوال الطايله الى اكبر وبتعمل بيخلص عندي الكربون تبعت الهيدروجين بتصير الاطوال تعمل رياكسيون هيليوم افيك دي éléments انستابل افيك دي اتوم لود والاتوم لي لود حتى توصل للسيليسيوم والفير. مثل ما شايفين هون التمبيراتير على السيرفاس بتصير فابل، الماgnitude absolue بيكبر والدونسيتي بتصير فابل. الموجودين تحت النان بلانش لاحظوا اول شيء التايب بيكون كثير صغير، التمبيراتير على السيرفاس بتكون الفي، التمبيراتير على الانتريير الرياكسيون ترمونيكليير بتكون فابل بس الدونسيتي بتكون الفي. اذا دياجرام اتش ار دونك لي زيتوال اكستريميتي سوبيريور اللي حكيت عنها دي سيكونس برينسيبال هي جروند وكورشون هون بحكي على التمبيراتير الموجوده على الانتريير. اوكي التمبيراتير الموجوده على السيرفاس بتكون انفيريور بتكون فابل. Donc, les étoiles extrémités inférieures sont petites, فيها naine blanche, dense, et plus froide. On a marqué التمبيراتور الموجودة وين؟ التمبيراتور الموجودة على الانتريور. أما التمبيراتور الموجودة على السيرفاس بتكون élevée. إذا نعمل مثل ريزيمي. إذا السوليد اللي موجود بالسيكونس برينسيبال بالدياجرام اشار، الجيانت والسوبر جيانت اللي موجودة بالبارتي سوبيريور. النان بلانش موجود بالبارتي انفيريور، الجيانت والسوبر جيانت بتكون هي دونسيتي بتكون فابل، التمبيراتور على الانتريور بتكون الفي، التمبيراتور على السيرفاس بتكون فابل. النان بلانش بتكون موجودة بالبارتي انفيريور بالنسبة للسيكونس برينسيبال، الدونسيتي بتكون الفي، التمبيراتور على السيرفاس بتكون الفي، اما التمبيراتور بالانتريور شو بتكون فابل. وبالنسبة للمانيتود النان بلانش بتكون اللومينوزيتي اللي هي المانيتود اللي بتكون فابل، اما السوبر جيانت والجيانت بتكون المانيتود ابسولي بتكون élevée. Donc au milieu sont des étoiles moyennes منهم السوليد هي notre étoile avec des températures modérées مثل ما شفنا التمبيراتور على السيرفاس بتكون تقريبا 6000 كلفن 5800 كلفن، des densités de masse de diamètre plutôt moyen. La position des naines blanches مثل ما شفنا الموجودة بالبارتي انفيريور اللي تحت الموجودة عندي هون بالبارتي انفيريور هون تحت السيكونس برينسيبال reflète une surface intensement chaude et une faible rayonnement qui suggère que de telles étoiles doivent être petites, cependant ils sont très denses, densité de cours très élevée. Donc les géantes présentent des propriétés opposées بالنسبة للبلانش, c'est-à-dire une faible densité, grand volume, une magnitude absolue élevée, en plus de température موجودة على السيرفاس بتكون faible مثل ما شفنا. إذا هون التمبيراتور على السيرفاس بتكون faible، النان بلانش التمبيراتور على السيرفاس بتكون élevée، التمبيراتور على الانتريور الجيانت والسوبر جيانت بتكون élevée، التمبيراتور للنان بلانش كمان هون بتكون faible، هي opposées لبعضهم. Donc, les étoiles sont stables sur la séquence principale, mais peuvent évoluer lentement. Donc, votre Soleil, par exemple, avait 30% moins de luminosité il y a à peu près 4,6 milliards d'années. Alors, la population stellaire, بشكل عام, la population stellaire, une notion de population stellaire exprime l'emplacement des étoiles dans la galaxie ainsi qu'elle est H. La notion est très importante pour l'étude des étoiles variables car celles-ci peuvent être influencées par leur position galactique. Les enfants, on distingue deux sortes de populations, une des populations 1, une des populations 2. Les populations 1 qui موجودة du disque central de la galaxie, donc qui permet à de tout âge avec beaucoup d'étoiles jeunes, plus riches en éléments lourds بحكي éléments lourds بحكي عن الcycle de carbone, azote, oxygène, silicium, magnésium et fer que les étoiles de la population 2 car le nébulaise هي أول phase من النسance تبعت الإطوال. أكيد الإطوال تمر بكذا étape. L'étape A هي النébulaise
والايتاب فينال هي السوبر نوفا يعمل الاكسبلوجن. بين النيبيلاز والسوبر نوفا عندي كذا ايتاب. اوكي راح نشوفه بعد شوي. بروتو ايتوال وبتمرق بالجيونت روج والسوبر جيونت واخر شيء بتفوت عمليه السوبر نوفا. Donc, car les nébuleuses qui sont à l'origine contiennent ces éléments. أما بالنسبة للpopulation 2 إذا هي لوكاليزاسيون اللي موجودة dans les halos de la zone centrale de la galaxie تحتوي على vieille étoile moins riche en éléments lourds que les étoiles de la population 1 إذا une composition similaire à la nébuleuse. Okay, هم بتكون كثير riche en hydrogène et hélium. Donc, formation et évolution des étoiles. Donc, les étoiles naissent dans les nuages composés en grande majorité d'hydrogène et d'hélium. الأساس naissance الإيطوال هي الهيدروجين. إذا ما فيش عندي هيدروجين ما فيش عندي naissance الإيطوال. بعدين ببلش تطلع التمبيراتور بصير في عندي رياكسيون هيدروجين مع هيدروجين بيعطيني الهيليوم مثل الكا تبعت الإيطوال من قلب الجالاكسي اللي احنا عايشين فيه الفولاتيلي السولاري إذا بدكم السنتر du système solaire. Avec de petites quantités des atomes plus lourds, مثل CNO, carbone, azote, oxygène et l'hélium. Les nuages donc sont très peu denses et sont en rotation. بلش تعمل روتاسيون بلش température تعلى. لما بلش تطلع التمبيراتور تعمل déclenchement la réaction thermonucléaire. صار في عندي réaction hydrogène مع hydrogène ça donne du hélium. صار في عندي naissance d'un étoile. نيبيلاز بعد ما صار في عندي ايطوال البروتو ايطوال عم تتهيأ ايطوال صار في عندي السولاري بلش صار تعمل تعطي شلال وانرجي. Donc, certaines régions de la nébuleuse commencent à se contracter sous l'effet de la gravité suite à une perturbation. La vitesse de rotation augmente, ça fait un des son suit un effondrement en noyau central et un disque de matière. Donc, c'est une proto-étoile. يعني بعد ما اسمها étoile بعدها عم تتهيأ تصير اسمها étoile. وبعدها بأول phase في النيبيلاز وبلش تطلع الفاز الثاني اللي اسمها proto-étoile. Quelques millions d'années plus tard, la température s'élève, augmente, de sorte à permettre la fusion nucléaire de hydrogène, ça fait des relations en réaction hydrogène à hydrogène, ça donne le hélium. Donc, c'est maintenant une étoile, c'est le cas de Soleil. Alors, formation et évolution des étoiles, durant la majeure partie de sa vie, la séquence principale, une étoile tire son énergie de réaction de fusion de hydrogène en hélium. C'est le cas du Soleil. L'énergie contribue à maintenir dans son cœur une pression suffisante pour lui permettre de résister à l'effondrement sous la pression gravitationnelle du point de pouce supérieur. إذا quand l'étoile بحالة l'équilibre hydrostatique sa taille reste stable ما بيكبر ولا بيصغر مثل الكاد السولي تبعت الإطوال اللي هو اللي le centre du système solaire. Donc elle atteint une phase nommée séquence principale. لما يكون البريسيون nucléaire قد البريسيون تبعت الجرافيتي بتكون هي بحالة الإكيليبر هيدروستاتيك مثل الكاد السولي. Donc هالفاز في عندي دي فاز أو بتكون long أو بتكون courte. إذا كانت courte cette phase peut être très courte ممكن تقعد des centaines de milliers d'années أو كذا سنة. Si l'étoile est massive يعني قطعت الإطوال قطعت الجيونت روج صار اسمها سوبر جيونت car elle utilise son combustible rapidement. صار بطل في عندي هيدروجين عملت الكومبستيون ليمون انستابل اللي اديتهم البريد من البور خلصوا عملت رياكسيون مع الاتوم دي سيكل اتوم لود مثل السيكل سي ان او كربون ازوت اكسجين كمان ايبوزي. بعدين عملت رياكسيون مع الاتوم لي بلي لود تلك السيليسيوم والمغنيسيوم والفاد. كل ما بتعمل رياكسيون من اتوم لاتوم اكبر بصير الفي تبعت الاطوال تري كولد. فهون بدها تمبيراتور على الانتريور صار تكبر اوكي ولما بتكبر بصير في عندها الفي تبعت الاطوال صار شيء تريكو. اما الفاز peut-être plus longue بتاخذ كذا مليار d'années pour les étoiles de masse similaire à celle du soleil. بس هون لحتى لكم انه chaque étape est plus courte que la précédente. مثلا بالسيكونس برينسيبال الاج تقريبا تبع السولي استيمي هو 10 مليار d'années. الهيليوم تقريبا بس يبلش يعمل رياكسيون مع الاتوم او الانستابل او الليجي
بتاخد تقريبا 1 مليار دانيه. اذا خلص الليمون انستابل بتعمل رياكسيون مع الكربون بياخد تقريبا 300 دانيه. مع الاكسجين تقريبا بتاخد 2 تيار دانيه، ومع السيليسيوم بياخد 2 جور، وبعدين بصير في عندي عمليه الاكسبلوزيون للسولي او الاطفال بسموها السوبر نوفا، هي اخر فاز من عمليه الاكسبلوزيون لحيلا اطلاق. إذا المort des étoiles, lorsque les réserves d'hydrogène sont épuisées dans le cœur, la pression تبعت الجرافيتاسيونيل الموجودة عندي هون، في عندي البريسيون تبعت الجرافيتي وعندي البريسيون nucléaire. إذا la pression تبعت الجرافيتاسيونيل devient plus élevée que la pression nucléaire. OK? Ça va أكبر. Donc, pour les étoiles de toute masse, ceci provoque une contraction, une élévation de la température et la fusion du hélium. Une élévation de température à l'intérieur. Alors que la suite de réactions avec des noyaux encore plus lourds, le carbone, l'azote, l'oxygène, le silicium, le magnésium, le fer, donc c'est poursuit uniquement pour les étoiles massives, une étoile géante ou super géante. Donc, l'étoile chauffée subit une expansion 100 fois sa taille en géante rouge ou super géante rouge selon sa masse initiale. Donc, la température de surface de la géante diminue à cause de son expansion. La température à l'intérieur est élevée, mais la température à la surface est faible à cause de quoi? De son expansion. La taille est 100 fois. Par la suite, dépendamment de sa masse d'étoile, subira différentes sortes. راح نشوف إذا المور des étoiles، إذا هذا الديابو ببين عندي أول شيء أول فاز هي النيبيلات، هي النيسانس des étoiles. بلش التمبيراتور، صار في عندي روتاسيون، صار في عندي شوفمون تمبيراتور إلفي، صار في عندي بلش تعمل رياكسيون هيدروجين مع هيدروجين. أوكي، صار اسمها البروتو إيتوال. بعدين طلعت التمبيراتور، صار في عندي رياكسيون هيدروجين مع هيدروجين، اعطاني الهيليوم مثل الكا تبعت الايتوال بالتيب سولار، نفس الماس اللي عندها. بعدين كبرت، بس خلص عندي مثلا الهيدروجين، صار تعمل رياكسيون مع الاليمون انستابل، تحول الطاي الى كبر، صار اسمها جيونت روج. اذا هذه جيونت روج عملت اكسبلوزيون مثل السوبر نوفا، تحولت لنيبيلاز بلانيتير. في بارتي منها بعد ما عمل ديسبرسيون للبارتيكول اللي عندها تشكلت عندي نوبيلاس، صار في عندي نوع من السيكل، وفي بارتي ضلت ليبر بسموها تحولت لنان بلوش. اذا هذه بتكفي هيك استيماسيون للسافون لإطوال دي تيب سولار، اما بتكفي اوكي وبتكبر من جيونت روج لإطوال ماسيف، بتصير تعمل كل ما كان فيها كونتيتي زاتوم اكثر في بقلبها اليمون لود، بتكفي من جيونت روج لإطوال ماسيف لسوبر جيونت روج. إذا الطاي صار يكبر ببلش تعمل رياكسيون مع الكربون، مع الازوت، مع الاكسجين، مع السيليسيوم، مع المغنيسيوم، مع الفير، صار اسمها سوبر جيونت روج. مثل ما شفنا انه اخر شيء بتعمل مع السيليسيوم بتاخذ دي جور. السيليسيوم هو اذا بدكم تري دور لحتى يفككوا بالتمبيراتور على الانتيريور تري إلفي، التمبيراتور على السيرفاس بتصير فيبر اكوز من سون اكسبانسيون. وبعد ما تعمل هذه الرياكسيون مع السيليسيوم بتاخذ تقريبا دي جور، بصير في عندي عمليه الاكسبلوزيون اللي بسموها السوبر نوفا. لاحظوا السوبر نوفا في بارتي منها صار في عندي ديسبرسيون للبارتيكول دون توت لي ديريكسيون مثل عمليه الاكسبلوزيون. في بارتي راحت شكلت عندي نيبيلاز بتضلها بتكفي السيكل او بتكفي بالشكل او بتكفي بالشكل حسب التيب سولار، حسب الكومبوزيسيون فيزيك وشيميك لشات ايطوال. وفي بارتي بياخذوا التو نوار، اوكي بيبلعوا، بنحكي لها التو نوار هو احيانا كور بيكون عليه صعب يظهر منه. وفي بارتي بتضل اللي بيسموها الايطوال ا نيترون. اذا هذه بيسموه ديستان دي زيتوال من النيسانس للمور. اذا هذه اول كا حسب التاي والديامتر والفوليوم والسيرفاس دي زيتوال، او بتمشي بهذا الديريكسيون او بتمشي بهذا الديريكسيون. نحن بشكل عام السولي اللي عندنا الاستيماسيون اللي بيعرفوا الكومبوزيسيون على الانتيريور دي السولي راح تمشي بهذا الديريكسيون. اذا هي موجودين نحن موجودين هون، الاج دي السولي لحد هو 5 مليار داني، الريست بعد تقريبا 5 مليار داني لحتى تعمل عمليه الاكسبلوزيون، تتحول لنيبيلاز بلانيتير، وبعدين اوكي بتتحول السولي لنان بلانش،
وفي بارتي منها بيرجعوا بيشكلوا عندي اطوال جديد وببلش عندي سيكل ديفولوشن اللي اسمها ليبيز. هذه اسمها ديستان ديزيتوال من نيسانس jusqu'au la mort. إذا مور دي زيتوال دونك إتوال دي تيب سولير مثل ما شفنا، إذا حجمها تقريبا قد حجم السوليل. Après être passé par la phase du géant rouge et après que les nouvelles réactions productrices d'énergie soient également à court de carburant, c'est rétréci à l'état des naines blanches. إذا مثل ما شفنا تتحول لشو؟ لنان blanche. Donc, une coquille de gaz provenant de la partie externe de l'étoile sort dans l'espace pour former une nébuleuse planétaire. En tant que naine, l'étoile peut brûler pendant des milliards d'années. L'étoile cessera de rayonner, cessera une naine noire. تتحول من naine blanche بعدين لنان noire. هلا الإطوال ماسيف اللي حكيت عنها هون، اوكي؟ كيف صارت سوبر جيون روج وبعدين صار عندي سوبر نوفا في بارتي منها اخذت طول نوار وفي بارتي ضلت ليبه بسموها الاطوال الكترون، في بارتي شكلت عندي صار في عندي ديسبرسيون من ديريكسيون، صار في عندي ايفولوشن لاطوال جديده بلشت من النيوكليوس. اذا الاطوال ماسيف مثل ما شفنا après être passé par la phase du supergéant subit une explosion violente qui est la supernova provoquant la formation d'éléments lourds. في كثير بقلبها éléments lourds، عشان هيك طلعت من اطوال ماسيف مثل ما شفنا هون للسوبر جيونت روج. هاي بلشت بس تعمل اكسبانسيون بشكل énorme. Donc, provoquant la formation d'éléments lourds et envoyant ces éléments dans l'espace. إذا هالإليمون اللي كانوا موجودين عند الديسبرسيون vont بالespace. Donc, la fin d'une étoile massive est sous la forme d'un corps très dense. Donc, l'étoile à neutrons, ou lorsqu'il est encore plus massif, il en restera un trou noir. هذه هي عم بيشوفنا الديستان تبعت الاطوال ماسيف اللي عندي اياها. بعدين في اطوال ضلت كبير بسموها الاطوال النيوترون، في بارتي منها الاليمون دول اللي كانوا موجودين بقلب السوبر جيون عملوا ديسبرسيون ومنهم صار في عندي ديكلونشمون للنيبيلاج، وفي بارتي اخذت ترو نوار عمل لها عمليه جرافيتاسيون شدها لعندها وظلت موجوده. عشان هيك بلشوا اليفير اللي توجور اون اكسبانسيون. صار في عندي اكسبلوزيون، لما صار في عندي اكسبلوزيون هالجالكسي بلش يكبر، بلشوا يتبعدوا عن بعضهم البعض، فاعطوا لي اليفير اللي توجور اون اكسبانسيون في توسع. ليش؟ انه الجالكسي في سلوان يزيد بارابور اوزو، كل ما بيكبر هالجالكسي عم ببلش يكبر حجمه يكبر حجمه. الجالكسي الفور بالنسبه للجالكسي 5 ببلش يطلعوا، ببلش الحجم تبعت اليونيفير يكبر شوي شوي. دونك هلا بالنسبه للكومبوزيشن دي سيستم سولار، ده هو السيستم سولار مثل ما شفنا هون. عندي الويت بلانات في السولار السنتر دي سيستم سولار. عندي الويت بلانات، اول بلانات هو ميركور، ثاني بلانات هو فينوس، نحن على التير هو ثلاث بلانات. هون عندي مارس المريخ، هون عندي جوبيتر هو المشتري، ساتورن، ايرانوس ونبتون. بعدين فوق نبتون في عندي سانتور دي كويبر، وعندي لينياج ديور. هون في بقلبهم كثير كوميت، بعدين رح نحكي شو الفرق بين الكوميت وبين الاسترويد. لاحظوا الاسترويد لسانتور دي استرويد هو موجود بين مارس وبين جوبيتر. اذا هون عم نلاحظ الاب هي عباره عن une unité astronomique، الديستانس بين التير وبين السوليل. لاحظوا الديستانس كل ما عم بعد لفوق كل ما الديستانس اوغمونت عم تكبر. لاحظوا مثلا نياج نيويورك الديستانس اللي عندنا هي عباره عن 100,000 unité astronomique، يعني هي 100,000 fois 150 fois 10 puissance 6 كيلومتر. هلا بعدين رح نشوف هيدي البارتي بسموها الهيليوسفير، اوكي؟ هيدي البارتي بسموها الاسباس انترستيلار اللي عندي اياها، اللي بسموها الهيليوبولس اللي عندي اياها الموجوده فوق السانتور دي كويبر. السانتور دي استرويد هو موجود بين مارس وبين جوبيتر. الاسترويد الكومبوزيسيون له هي روش، اما السانتور دي كويبر والنياج ديود هو عباره عن غاز. هلا اكيد هون هالبلانات في عندي بلانات روشيز وفي عندي بلانات جازز. اللي قراب للسوليل هي روشيز مثل التير، هي عباره عن روش ومينرال مثل الليتوسفير، وكل شيء موجود بعيد عن الشمس اكيد التمبيراتير بتكون ثابت، هو عباره عن غاز اي بلس.
هلا ليش هول البلانيت ما بيتحولوا لاطوال او لسولي؟ لانه ما في بقلبهم، لانه كل ما عم نبعد نحن عن السولي كل ما التمبيراتير صارت فارغه، يعني بتحكي على ديستانس 10 unité astronomique هي عباره عن 10 fois 150 fois 10 puissance 6 كيلومتر. اكيد ما راح يصير في عندي رياكسيون ثيرمونيكليير، ما اول شيء في عندي هيدروجين، بس لحتى يصير في عندي رياكسيون لازم يكون عندي تمبيراتير عالي اوكي بقلب هذا البلانيت. اذا ما في عندي تمبيراتير، ما في عندي جرافيتاسيون، ما في عندي روتاسيون لحتى تتحول من البلانيت لإيتوال. هذا هو الكومبوزيسيون دو سيستم سولار. بيحتوي على السولار هي السنتر دو سيستم سولار، بيحتوي على 8 بلانيت، بيحتوي على 5 دي استرويد دو لوكاليزاسيون اللي عنده بين مارس وجوبيتر، وبيحتوي على 5 دي كوبر دي نياج ديوت هو موجود فوق البلانيت غازس. اذا ببلش بالاوردر دي با فير لي هو. اذا عندي السولار، ميركوري، فينوس، تير، مارس، وعندي البلانيت روشيز او بسموها البلانيت تيليريك او بيسموه البلانات انتريير. بعدين بنفوت بالبلانات اكستيريير او بيسموه البلانات جوفيان لانه الطايله عنده كثير كبير بالنسبه للبلانات روشيز. بيسموه البلانات جازاز اللي بيحتوي على هيدروجين، بيحتوي على هيليوم. اذا جوبيتر، ساتورن، ايرانوس. اذا عندنا 8 بلانات. بعدين بنفوت بالسانتيمتر كوبر والنياج ديور. اذا ببلش اللي هو فيردي بار بمشي بالعكس، نياج ديور. السانتي دي كوبر هو عباره عن دي ريزرفوار دي كوميت. اكيد بعدين رح نشوف شو الفرق بين النيويورك